السلام عليكم، معكم toujours boutique VIP au monde، toujours انا متواجد ولاية مستغانم في صلامه حدا la poste جديده، قريب la pharmacie بريكي. حيوا الصلاة والسلام على سيدنا خلق محمد صلى الله عليه وسلم. مرحبا بالجميع وتبارك الله عليكم. شير هذا الفيديو كما قلت لكم، الصيف سنة عام عامنا ساره كم اليوم؟ نديرو راينا. سنة عام عامنا نديرو راينا وما كاينش اللي سامع. مرحبا بالجميع، تبارك الله. شيرات les robes تاع الصيف تلبسيهم ما يضحكوش عليك، والسومه ماشي لوز، سومه برقوق. مرحبا بالجميع، تبارك الله عليكم والشنقله اللهم بارك. تبعونا الفيديو حتى la fin، max de partage. ثلاثة اللي بارطاجيو بزاف ساره نعطوهم روبا كيما هذه، c'est-à-dire بارطاجينا فيديو في كاع les groupes، طاقي صحاباتك، les commentaires، j'aime، auto-comment. تسلينا toujours 3 ايام في الواتساب اللي هو 07 97 73 8 15. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مرحبا بالجميع، نبداو بسم الله على بركة الله. شيرات les mules في الالفي نبدل لك تما، اروح شو عندي، اروح معليش، اروح عندي les mules في الالفي. couleur الاول صايب دوري دوري لهم شوية الشنقه هكا. من عندنا couleur زوج اللهم بارك، فيها ال rose وفيها ال noir. ال noir صاروا les histoires. شحال السومه تاعها هذه؟ السومه تاعها هذه جاية شابه بزاف، بلاصة عالية اللهم بارك. والسومه تاعها كيما قلت لكم برقو دايرة 130 الف. مرحبا بالجميع. motif واحد، motif الزوج اللي هو هذا، عندنا فيه noir صاروا les histoires، تحكي شوية، فيه orange اللهم بارك، ولا اللحم تقلب. ما كليت اللحم مازال. عندنا في ال vert. في cinq couleurs هذا. الله يبارك. عندنا في ال rose ما شاء الله، وعندنا هذا شي ولا هذا بلوتو واو ولا شباب بزاف. المهم كل باش كسمو بصح شباب بزاف. max de partage، ثلاثة اللي بارطاجيو بزاف صار شي يربحوا روبا روبا روبا، تبارك الله عليهم. هذا شحال خدمنا زكي؟ 120 normal الخطرة اللي فاتت. واه راهي دايرة 110 mille هذه، السومه تاعها دايرة 110 mille. مهما ينقصونا حنا نقصوكم. مرحبا بالجميع. عندنا هذا ال motif ثاني جديد الله يبارك، جديد ما تقربيش غير في ال rose صايب باش نخدم à l'aise. صح. عندنا هكا في ال vert، عندنا noir. شنو نوريكم ال noir؟ noir seulement les histoires يلا. طيب. وعندنا في blanc cassé، السومه تاعها ثاني برقوق. شحال؟ شوف شحال. 140 ماشي 150. 140 الف، تبارك الله عليهم. شابه بزاف ما شاء الله. اللهم بارك. même la semelle خفيفه، الله يبارك. عندنا هذا ثاني. هذا خدمناه 90 الف الخطرة اللي فاتت. الله يبارك، الخطرة اللي فاتت خدمنا 90 الف وهذه خطره نتاعها 80 الف. هكا قولي لهم حاجة قليله ودوروا. مرحبا بالجميع. وعندنا هاد la couleur في كلوفات. شحال هذا صالون؟ داير 80. هذا السومه. هذا الموديل داير 80 الف. صح. motif واحد اخر تاع الصباح وعاودنا وفرناه لكم، هاوري في ال rose fuchsia، عندنا في الكروفات، عندنا noir. les histoires. Les histoires وحدها ساك. وعندنا في ال vert هذا خطاني في الخطوة 150 تاع البروش ثاني اللهم بارك. 135. السومه تاعها راه شحال يا ساره؟ 135. 135 اللهم بارك. عندنا في هذا ال motif ثاني شباب بزاف، تولي بها البحر، دوك نوريو لك الروبا تاعها. حاجة حمام، حاجة خفيفة اللي راهم يجهزوا. عندنا في ال blanc. ثاني les couleurs بزاف شابين. les strass جايين فيها les strass شباب بزاف. عندنا في ال noir. في ال noir صح. وعندنا في ال rose، والسومه تاعها شحال؟ 70000. 70000 اللهم بارك. تقلشي مدام. مرحبا حطيه هنا صاحبي. مرحبا بالجميع. عندنا هذا ال motif تاع les strass فيه deux couleurs، هذا جاي خفيف ثاني شباب بزاف الله يبارك، فيه blanc فيه noir هاوي. والسومه تاعها شحال يا ساره؟ 120. لا 100. 100. 100. السومه تاعها شحال؟ 100000. السومه تاعها دايرة 100000. مرحبا بالجميع. فيه deux couleurs و les pointures دايما متوفرين. عندنا هذا ال motif تاع الرالي، هذا تاع الرالي. عندنا في ال vert. تاع الدومينو. تاع الدومينو، دومينو تلعبي خضرا فيها في العام. عندنا في ال orange وجات تزيد تكحل عليه. وعندنا في ال rose. شحال هذه صارت؟ 95000. هذه السومه تاعها 95000. عندنا هذه الشغلة تاع I love you، I love you je te quiero، هاكي في ال noir. وال rose تاعها. وال rose. والباش شحال؟ باش 90,000. السومه تاعها راهي دايرة 90,000. اللهم بارك. مرحبا بالجميع. روحوا les robes صافي. هادو لي هاو. ايه هادو واه. الخاص بسيف نتاع 65,000 هذا مكان. جيبي لنا 70,000 مادام ردوا لك 5000. max de partage ثلاثة اللي بارطاجيو بزاف صار قولي لهم يربحوا روبا روبا روبا. toujours la livraison disponible. تواصلوا معنا في الواتساب اللي هو 07 99 73 8 15. 65,000. والسومه تاعها شحال؟ 65,000. 65,000. وهذه الشابة، هذه شابه بزاف، هذه فيها غير couleur واحد. هذه شحال ديرها لهم زين؟ شحال ديرها؟ قولي انت كيما بغيت انت ديرها. 50,000. 50,000؟ واه. 50,000. اي. 50,000. نضرك انا، نضرك انا، مش خاص تقولي لي كيما بغيت ديرها ديرها. قولوا بلي 50,000 بلي ما فيها والو، بلي دراهم راك تضحكي. ياه مرحبا بالجميع. شيرات les robes تاع الصيف اللهم بارك. عندنا motif واحد ستيفا تاع les couleurs. يا رب شلي عينيك مدام. بلا جبها couleur ديرنا capture. ومرحبا بك. والسومه ثاني اللهم بارك. كل motif وكي داير هذا جاي كيما هذا. يلا شباب بزاف ثاني. فيه les couleurs différentes على الخطرة. في ال bleu فيه بزاف les couleurs كاع. bleu ثاني عندنا هكا في ال rose. عندنا هذا ال motif ثاني اللهم بارك. عندنا هكا ثاني ال rose بال orange ثاني ما شاء الله. les tailles standard. وكيما قال لك شباب بزاف تاع حريم السلطان. والسومه تاعها شحال صايرة هذه؟ 100,000. السومه تاعها شحال؟ 3000. 200 200,000 من عند VIP. 100,000. 200 100 100,000. و les couleurs تاعها مازال ما كملوش. يلا اللهم بارك. في ال vert، في ال vert. واللي بغى يجي يشوف les couleurs الاخرين مرحبا به. عندنا في ال bleu اللهم بارك. عندنا اللهم صل وبارك على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللي بغات تربح روبا كيما هذه بارطاجينا فيديو في كاع les groupes. طاقي صحاباتك j'aime auto commentaire. عاوني خوك راه مغبون مسكين. ثلاثة اللي بارطاجيو بزاف شي ساره روبا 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 باذن الله. وليتها هذه. وعندنا هذا ال motif هادو كاع دايروا صومي. سير كرفد هذيك عندك راك يا الله على هذه ما وليتهاش. يا شابه بزاف هذه في الشحال. يا رب deuxième motif demi ال à fleurs demi-manches. والسومه ثاني اللهم بارك. في ال noir عندنا هكا في ال jaune. عندنا هكا بال bleu ciel. عندنا بال bleu. عندنا في ال à fleurs. عندنا في الغوج. هذا غوج وهذا rouge. Les deux motifs ماشي كيف كيف. اللي كتعجبها حاجة capture d'écran. عندنا هذا ال jaune وهذا ال jaune وهذا ال jaune ثاني les motifs ماشي كيف كيف. والسومه شحال هذه ساره؟ 100,000. السومه تاعها دايرة اليوم les robes برعاية 100,000. 100,000. عندنا هكا في الديكور ها ال jaune. عندنا الغوج حاجي انا حصلوا لي سات غوج هكا هكا ماشي كيف كيف. عندنا هكا في bleu nuit. عندنا غوج فيها دراجة تاع كروسه على العود. عندنا هكا فيها الحشيش. يلا في ال jaune هذه فيها الورد. عندنا jaune كيما هكا à petits pois. هذه راني نضحك راني ساكته. رومانا شحال عندها ثاني ساره؟ ها؟ 100,000. السومه تاعها 100,000. يا هذه تاع اسبانيا هاي اللي هبلتونا عليها من العام اللي فات انا نخدمو فيها والحمد لله يا ربي. importation ماشي local. وكيما قال لك تلبسيها ما يضحكوش عليك اختي والله ما يضحكوا عليك. يلا عندنا هكا في ال blanc. عندنا هكا في ال orange. وديري لنا حبه كيما هكا باين ما يضحكوش عليك. اللهم بارك. شحال هذه السومه صراحة؟ 150,000. هذه السومه تاعها راهي دايرة 150,000. اللهم بارك. عندنا هذا ال motif ها هو شوفوا البستاكليات هذه ما شاء الله في من couleur الله يبارك. والسومه ثاني برقوق برقوق. يلا في ال bleu في ال aubergine بال bleu nuit à fleurs ثاني بال bleu nuit حتى ال rose وكاينه. يلا ال rose. Rose الى حابة تاع 65 بزاف عليك. يلا في bleu nuit عندنا هذا ال motif، لا بيشبهش هذا صح، كل motif وكي داير، اللي تعجبها حاجة. هذه دير لها زكي تاع 140. عندنا في ال rose، وين هذا 140؟ عندنا في ال bleu. ال rose. ال rose rose الاولى. هذه. واه. واه 130 شي 140. هذيك 140، لا الاخرى 130، هذيك 140. واه 140 هاي تالي ما شاء الله. وعندنا في هاد la couleur، وعندنا هاد ال motif، هاد la couleur كيما هادي لا لابسها ما هادي شحال دايرة صافي؟ 100,000. صافي سنة عامهم. 100,000 وتقل شي. 165,000 165,000 تجيب لي 200 نرجع لك 35,000. الله يبارك. يلا. هندية. هاتي شوف. زعما لحقنا لهاش؟ واه مازال. يعني صح. عندنا هذا ال motif. عندنا هكا فيه blanc وفيه هاد la couleur هاي ثاني ما شاء الله. عندنا هكا بال orange، عندنا هكا بال rose، وعندنا هكا بال bleu ثاني. ابويتين تتريقل ما شاء الله. السومه شحال صار؟ 130,000. 130. مرحبا بالجميع. غير اللي ما بغاش تلبس. كان يدير 150 العام اللي فات. غير اللي ما بغاش تلبس. صح. جيبيهم كاع. هاد روحوا الهندية. نروحوا ل 100,000. 100,000. هذه السومه قلناها لكم من قبل. عندنا هكا في ال orange، يضرب في ال mauve، ال vert تاعها في ال gris وال vert، عندنا هكا في ال bleu، عندنا هكا ال gris بال bleu. شابه بزاف يضرب. الله يبارك الله يبارك. كيما ديريها دير لها noir تجي معاها، دير لها بيج تجي معاها، ودير لها ال vert تجي معاها. والسومه شحال صاروا؟ 100,000. 100,000. شيرات max de partage، ثلاثة اللي بارطاجو بزاف يربحوا كاع روبا روبا باذن الله. سلعه تاع اليوم ماشي كل يوم كيما قال لك، سنة عام عامنا ونديرو راينا وما كاينش لساننا. اللهم بارك. في ال grenat عندنا، في ال vert عندنا، حتى في ال aubergine ثاني ما شاء الله. شيلات اللهم صل وبارك على سيدنا خلق محمد صلى الله عليه وسلم. اللي بغاو يربحوا روبا كيما هادي max de partage في كاع les groupes، ثلاثة اللي بارطاجيو بزاف يربحوا روبا كيما هادي. صافي شي تربحي روبا اختي دسلوها وبعد تقولي ما عجبتنيش، لا فهمتيني؟ خاش هذا فضلا وليس امرا. انت ما تامريني وانا ما نامرك. مرحبا بالجميع وتبارك الله عليكم، واللهم صل وبارك على سيدنا خلق محمد صلى الله عليه وسلم. رانا حالي ابوابنا.